السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم بكل خير. أيتما ذيستما، بالنسبة لسكان سبتة يقترحون على الحكومة المغربية أو وزير الداخلية المغربي، اقترح خاصش الاقتراح من يعني أيتما ذيستما هو غضبع، يعني غضبع ما مشتو انا ما كذي مؤخرا، يعني سقومي ثاص مليلية سبتة، سقومي ثاص مليلية سبتة نهني ضبان ومازال عاد ضبع قيد جا عاد يتما ذي السما راه ذي مليلية راه ذي سبتة. أيتما ذي السما قيمة كارن كاع فيديو، الله يجازيكم بخير باش هذا نوضح من أظن الاقتراح من أظن سوضبع إغاثق الحكومة المغربية. خوتي خواتاتي، بالنسبة لسكان سبتة وجمعية اللي كاينة في سبتة كتقترح واحد الاقتراح على وزير الداخلية المغربي على هاد ختام جواز السفر. خوتي خواتاتي، بقاو مع هذا الفيديو حتى الاخر، الله يجازيكم بخير باش نوضح لكم جميع المعلومات. ايتما ذي السما، نعم الاقتراحات نغاوم السكان سبتة، الجمعيات ايجان ذي سبتة اقترح نجي الاقتراح خل الحكومة المغربية من الزون الختامة جواز السفر، يعني يضبع أضبع يضبع الجمارك المغربية راذي معبر بلينصار وراذي معبر كاستيخو. من الطلبة نيت ماذي اسمع طلبا أضبع إيجو ما ذي 6 شهور، الطلب أضبع إيجو ما ذي 6 شهور مشاو الطونوبيل، يعني الطونوبيل تسبانيا وتيجان، يعني صحاب مليلية صحاب سبتة ضبعني جو ما كارتابيلت، يعني ورقة الخضراء، ورقة الخضراء ضبع 6 شهور ذي عام. وخوران هنيا مني الزون الزونة تفضبعان إيجو ما ذي 6 شهور، يعني جو ضبع شازي ستفغن ازي ستافن ولكن اتفتفن دي السيستم، يعني غاس نيج المعاناة مني غتف كور ما راه خصها تبدل باسبورتي، يعني باسبورتي خصو كور ما راح تبدل نوزمات الجنة مني خوها قوم مين تقترح، ولكن مازال عاد الرد عاد وديوسي عاد يتم هذه السما يلا الاقتراحة يلا عاد اقترحنت، يعني يلا عاد اقترحن عاد الاقتراحة نهارة اقترحن الاقتراحة خوازير الداخلية المغربي باش يعني باش خاصني كيجي الرد خاصني يعني خلي اقتراحة ما يعني ماذا سني وافق ما ماذا سني وتوافقش، لأن قني غم يتم ذي السما وتتوشع عاود مليلية يجي المعاناة طب قرنت تعاني زيسي ثماثنغ يتعيش ندي مليلية اتسبت. خوتي خواتاتي، نعم علاش اقترحوا هاد الاقتراح ديال ختام جواز السفر؟ بالنسبة بغاو واحد الختام، واحد ختام جواز السفر 6 شهور في العام، يعني غادي تبعوا واحد المرة في العام 6 شهور حتى ل6 شهور، يعني بحال السيارات ديال carte bleue يعني كتبع واحد المرة يعني في العام، واحد المرة في العام اللي كتبع السيارات اللي كاينين في مليلية أو في سبتة. هادو هما اللي اقتراح ديالهم الإخوان، بغاو يختموا غير في جواز السفر غير واحد المرة في العام في 6 شهور ل6 شهور. وهادشي اللي كان الاخوان، تحياتي لكم، ما تبخلوش علينا ب les likes وال partage باش نستمروا في هذه القناة المتواضعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.